سلام البنات، نهاركم زين وطيب ان شاء الله، جمعة مباركة. اليوم ان شاء الله نشوفوا مع بعضنا اول باتيسري. البارح العشية درت لكم ان بوست اون ستوري في انستغرام، والله يبارك لو بوست جاب لي 80% وي، دونك فوزيتي داكور باش ندير لكم هاد لو اول. دونك فوالا اليوم ان شاء الله نشوفوا المستلزمات الضرورية لصنع الحلويات، سورتو للمبتدئات، يعني اللي يبداو من نقطة الصفر، ويعني كامل بدينا من نقطة الصفر. دونك فوالا نشوفوا يعني الادوات الضروريه اللي لازم تتوفر في كل مطبخ، ونعطيكم هكذا نصائح ان شاء الله تفيدكم. ومن بعد نديروا نشارك معكم ما مالاد دو باتيسري بور مون سي ابي باتيسري. دونك فوالا ليهم هالامر، نخليها تتبع معايا. لا بارتي البنات والله ما حبيت نمحيها، قلت نضحككم معايا. البارح انا واختي درنا حاله بالضحك، قلت لها تشفايه داك الماتيريال اللي كان عندي وفرحانه بروحي وحاسبه روحي راني شيف باتيسي ما عرف، الدنيا مش هزتني. الصغر والله العظيم، الذكريات هذاك القنوط تاع الكسره والطابع تاع المقرود وهذاك تاع المحقن ثاني لا غوسيت دو ما غرومير الله يرحمها، والله الذكريات غير روعه. ودركا الله يبارك كملت بدبلوم باتيسيير اي تو سا، يعني نقطة البداية جامي الواحد ينساها، بلا ما ننسى هذاك الباتور الكتريك اللي كان عندي. يا ما العزيزة غير الضحك. دونك سيريو نرجعوا للاول تاعنا باتيسري. دونك اول حاجه تكون متوفره عندكم في الكوزينه هو الميزان، لا بالونس. انا عندي ميزان فيه 5 كيلو، وميزان لا بالونس فيها جوست 1 كيلو. دونك لا بالونس الكبيره نحتاجها كي ندير كميات كبيره، باغ اكزومبل عندي سبوع ولا ان انيفرسير، يعني ان بوفي، ان فيونساي، فريمون بزاف معاونتني. ميم للحم تاني كي نقضي هكذا نجيب بزاف لحم مرحي ولا نحتاجها نقيس هكذا، بهكذا كميات نستعملهم للطياب. دونك فوالا، وكاين هذاك تاني لو فير دوزور، فيه لو غرام وفيه المليليتر، هذاك تاني بزاف يعاون سورتو للمبتدئات. سي زافي روماركي في لي روسيت كامل اللي شاركت معكم جيساي نعطيكم ليكيفالونس تكون سهله، سواء بالمليليتر ولا بالغرام، يعني باش تفهموا كتر. يعني قادره نعطيكم بالسنتيليتر، وبزاف نلقى تعاليق يعني ما يعرفوش امينه قداش بالمليليتر اي انسي دو سويت. المستلزمات الثاني الضروريه ان باتور الكتريك او بيان ان فوي. pour les préparations des crèmes et tout ça vraiment لازمنا هاد الشيء. دايوغ باتور الكتريك شكون فينا ما عندهاش؟ انا شريت واحد من كارفور يا دي زاني اون اريير، ما وصلتليش ميم با 15 اورو، والله يبارك درت بيه قداش نوصفه. بلا ما نساو لي بول اون فير او بيان انوكس، انا نلقى راحتي اكثر في لي بول اون فير، و سينون بلاستيك هذا يبقى اختياري. نساو هاد المستلزمات للحلويات كيما لي بتيت تارتولات، لي مفان، لي كوب كيك، لي ميني كيك، هكذا عندك ان انيفرسير ولا ان غوتي بور لي زونفون ولا الاعياد المناسبات، هكذا اشكال وانواع تاع لي فون تارتولات. باغ كونطخ ما تغسلوهمش بالماء باسكو يخسروا، جوست تمسحوهم بالبابي سوبرا. درت لكم خلاصه صغيره ان بتي ريزومي. سورتو هاد لي بتيت كويير ملتي كولور، فريمون سي جويوس، سا دون انفي دو باتيسي. بزاف بنات يسقسيوني في تخليو لي تعاليق، دونك نجاوبكم. هاد لي بتيت كويير اللي فيهم ليكيفالونس بالميليليتر والغرام، هكذا باغ اكزومبل الخميره تاع الحلوى ولا فاني ليكيد، ولا باغ اكزومبل خميره تاع الخبز، فريمون هكذا يعاونونا. و سينون اون بتيت كويير ا كافي، une cuillère à soupe. Moi d'ailleurs les مبتدئات يعني même انا jusqu'à maintenant راني نخدم بلا cuillère à café ou la cuillère à soupe. Donc voilà vraiment matériel nécessaire اللي يكون متوفر في كل كوزينه. le pinceau, le thermomètre, la spatule, la maryse, les cuillères en bois. انا بزاف نشتي نخدم بلي cuillères en bois. Donc voilà. ومن بعد نشوفوا vraiment في la mallette de pâtisserie vraiment en détail. Donc voilà les spatules et tout ça, la corde. فيتوفر عندك هذيك المستلزمات وكامل، وتتعلمي يتافونس بيان، تعودي تشوفي البعيد تقولي فوالا ناقصتني هذيك، ويعني كل شيء ضروري في ضروري، ما تشري حتى حاجه
الثانويه اللي تخليها غير في التيغواغ وما تستعمليهاش وتخسري غير صواردك بوغيان. دونك فوالا نجيو نشوفوا لهنا لازمك هذاك لا بتيت غاب بوغ باش تنحي بها لو زاز دو سيترون لو زاز دورانج ان مينيتور باش توجور طونطون هذاك اللي تفرغي به الفاكهه ديري بها لا تارت بوم ديري لا بوردالو اللي تقشري به الفاكهه اي انسي دو سويت. الحاجه تاني اللي ما نستغناش عليها في لاباتيسري واللي هي لي بوش بلوس لي دوي دونك الكيس الحلواني اول مره نطقو صحيح. دونك فوالا الكيس الحلواني لتزيين تو سكي غاتو باتيسري تو سا لي كوب كيك. عندنا لا دوي اللي نديرو بها لا باتا شو بور دي شو بور دي زيكلير بور بوشي دي ماكارون اوسي لا مورينغ بور لي تارت تو سا. دونك فوالا فريمون هاد الحوايج فريمون ضروريين لصنع الحلويات. دونك فوالا بلا ما ننساو لي مولا كيك لي سيرك لي تو سا. عندي هادوك لي سيرك الكبار دونك نعت لكم جوست دي موديل باسكو ما جبتش كلشي. دونك فوالا لي سيرك لا تارت اللي نديرو بهم تارت بوم لي فون تارت تارت بوم تارت بوار اكسيتيرا. لي سيركل هادوك تاني انوكس اللي ندير بهم الفريزيي فرومبوازيي وسبق يعني شفتوهم معايا في لي غوسيت اللي شاركت معكم في القناه. وبلا ما نساو هادوك الحوايج الثانويين يعني اللي نشريوهم بوغيان. يعني الغلطه اللي غلطتها انا ماذا بكم نتوما تفاداوها. يعني دي فوا هكذا نشوف حوايج يعجبوني بلا ما نستعملهم كيما هذاك اللي نقطعوا به لا جينواز فرانشمون جي اشتي بوغيان ومن با استعملته. نحب ندير نقطع لا جينواز تاعي بالموس يعني نلقى راحتي كتر. يعني فوالا جوست هكذا جوست ان اكزامبل سامبل مي فوالا حاجه يعني ما تستعملوهاش. دونك فوالا هذا اللي نطيب فيه الخبز وسبق وشاركت معكم يعني بلوزيغ روسيت تاع با ميزون فريمون بزاف نفعني. ودايوغ جو كونت اشتي ان اوتر فيه 4. كاين تاني دي مول اللي شريتهم عام الاول كيما هاد لو مول تاع لا بوش. دونك فوالا قلت لكم اون فوا وزالي بروغريسي وتتعلموا اكثر واكثر يبانوا لكم حوايج ناقصينكم في تو سكي ماتيريال اي تو. بلا ما ننساو لو تامي بور تاميزي لا بودر داموند ولا لا فارين لو كاكاو اي تو سا. لو بابي كويسون تاني ورق الطهي يعني بزاف نحتاجوه في لا باتيسري. toujours مع لي مول عندي لو تابي دو ماكارون مولا مادلين بور لي سابلي اوسي. هاد لي مول راهم متوفرين في كل الاسواق وفي كل دار يعني ديكور بور شوكولا اوسي. دونك فوالا فريمون حوايج نحتاجوهم. جماليه اكثر للحلويات لا باتيسري تاعنا تكون بيان فيني بيان تيرميني اي سورتو بيان بريزونتي. يعني لو فيزوال يلعب دور كبير في الحلويات. هكذا كيسات شابه باهيه سوا اون تيسو اون دونتيل اون بابي وتكون هكذا بالوان زاهيه وباهيه تكون بيان بريزونتي. فوالا البنات قلت لكم نشارك معكم مامالات دو باتيسري للناس ان فيت ولا لي زيلاف اللي عندهم ان باك برو ولا اون فورماسيون باتيسري ولا كويزين اي تو. دونك فوالا هاد لا مالات دو باتيسري جو لي كوموندي سور لو سيت اورولام. دونك فوالا ميم اسمو راه مكتوب على الماتيريال. سكي بيان في هاد لا مالات كلشي فيه اسمك. دونك فوالا شاك اوتي فيه الاسم تاعك فوالا ميم سور لا ماليت اوسي. دونك فريمون سي ان تروك سوبر بيان في. دونك فوالا سي غارونتي بايمون سيكوريزي. دونك ما تخافوا ما والو سوا تسلكوا بار كارت بانكير ولا تبعتوا ان شيك كيما حبيتوا. دونك سي ماليت بروفيسيونيل باتيسري باغ اكزومبل سي فولي كوموندي لازم ديروا لا ديفيرونس. كاينه ماليت بروفيسيونيل باتيسري وكاينه كويزين ماشي نفس المحتوى. دونك فوالا قلت لكم كاينه الماليت فيها 30 بياس كاينه ماليت فيها 20 وحده فيها 15 سا ديبون. وكل ماليت والسومه تاعها عندكم بين 130 اورو حتى ل 300 اورو. قلت لكم يعني كل ماليت ولو نومبر دو بياس اللي فيها. دونك فوالا entre 130 euros et jusqu'à 300 euros. Vraiment, c'est un matériel professionnel, fabrication française. ما رانيش ندير في la pub, mais vraiment باش يكون ضميري مرتاح. C'est de la bonne qualité. Vraiment, moi, j'aime trop. خواتاتي ان شاء الله فريمون تكونوا استفدتوا من هذا لو بارطاج لي زاستيس اللي عطيتكم النصائح. دونك او ميم طون نحب نجاوب فئه كبيره في القناه المتتبعات تاعي سواء في انستغرام سواء في القناه. اسكو امينه تي اون باتيسير ديبلومي؟ وي الحمد لله جو سوي اون باتيسير ديبلومي عندي شهاده
في صنع الحلويات. دونك فوالا جو مون سي بي والحمد لله يا ربي. وهاد الشهاده نتمناها لاي وحده حبت يعني تنجح في هذا الدومين. دونك فوالا خواتاتي، نخليكم بخير ونقول لكم في امان الله، وان شاء الله استفدتوا من هاد لو اول باتيسري.